مساكم الله بخير جميعا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا أشكر الحبيب دكتور وليد طرطبائي اللي أغناني عن جزء من هذا الحديث في هذا المساء البارد جدا، ولا أخفيكم انزعاجي الشخصي من الحضور، لأني أعتقد أنه في ظل الأوضاع الحالية أبسط رسالة للاعتراض هي أن تثبت موقفا رافضا في أن تحضر، لأن هذه السلطة تجري الاعتراضات في ميزان كمي. في قصة تنسب لأحد الزنادقة دخل على الخليفة المنصور فقال له: يا سيدي. قال له: نعم. قال: ما شئت لا ما شاءت الأقدار، فاحكم فأنت الواحد القهار، فكأنما أنت النبي محمد وكأنما أصحابك الأنصار. هذا النمط من الزنادقة هو محيط السلطة الآن، لأنهم يزينون كل ما هو فاسد، حتى أنهم أفسدوا كل شيء، حتى استخدمت آيات الله سبحانه وتعالى للتزيين لأباطيل السلطة. احنا بحاجة أن نعيد قراءة بعض المشاهد التي نعتقد بأنها أصبحت واضحة للجميع، لكن ما نحن بحاجة له الآن هو أن نعيد قراءة الاعتراض من حيث أسبابه وأدواته. إن كانت الحقيقة أن المسيرات والاعتراضات التي تمت في الفترة الأخيرة كانت بعضها ناجح جدا في إيصال الرسالة، لكن أحب أقول أن أصلا الرسالة مفهومة من البداية. هذه السلطة التي سلبت إرادة الأمة وانقلبت على الدستور مرة ومرتين وثلاث لا يعنيها هذا النوع من الرسائل. يعني باختصار، لو طلع مرة ثانية 100 ولا 200 ألف بذات الطريقة، أنا أعتقد أن الأمر لن يكون مؤثرا. وأنا قلتها قبل كم يوم في صباح الناصر، قلت أن طريقتنا في الاعتراض ليست مؤثرة، إننا نطلع ساعة وناخذ أعلام وفي ناس يقترحون ورد ونرجع، هذا كلام فاضي. هذا لن يغير من هذا الواقع بشيء. الأمر الآخر إن كل شخص يعترض لازم يعرف أسباب اعتراضه. أنا شخصيا وإن كنت أتفق مع بعض الزملاء في أن الانقلاب على النظام الدستوري بهذا الشكل وتغيير النظام الانتخابي وتغيير إرادة الأمة وإلغاء إرادة الأمة هي مخالفات توجب الاعتراض، لكن اعتراضي الأساسي أن النظام الدستوري كاملا غير صالح أو لم يعد صالحا، ولذلك نحن بحاجة إلى إعادة صياغة نظام دستوري يحقق فعلا السيادة للأمة. مجموعة الصلاحيات التي يملكها الشعب كاملا في مقابل مجموعة الصلاحيات التي تمتلكها ما بيقول حكومة، الأسرة الحاكمة. لما نقول حكومة ترى احنا نكبر المسائل، هذه مو حكومة، 3 ولا 4 شيوخ هم اللي يديرون الدولة، أما البقية أسماء مملكة في غير موضعها كالقط يخضع احتيالا صولة الأسد. يعطونا لكزس وبش مثل اللي علي وزير شوي وخلاص وزير في الحكومة، لكن هذا لا يرسم سياسة ولا يتخذ قرار. الأمر الآخر، التجاوزات في الفترة الأخيرة صارت حادة أكثر من اللازم، لدرجة أن فقدنا الثقة في مؤسساتنا. ما هو شيء زين أن يفقد الإنسان الثقة في الأمن، ولا شيء زين أن يفقد الثقة في القضاء، ولا شيء زين أن يفقد الثقة في المشرع، لكن ممارسات السلطة غير المسؤولة أفقدتنا الثقة في مؤسساتنا، وهذا أعظم خطر عليه. صحيح
إن في نهاية المطاف الكويت على خريطة العالم هي عبارة عن نقطة صغيرة. احنا بالكويت نعتقد أن الصين داخل الكويت، نعتقد أن أقوى دولة في العالم وقادرين نسوي كل شيء، لكن بحقيقة الأمر نحن نتأثر ولا نؤثر. وهذا الشيء الإيجابي الوحيد، أن التغيير أو الإصلاح الديمقراطي قادم لا محالة. طلعتوا في ساحة الإرادة، طلعتوا في الرقة، هو قادم. كل ما هنالك أن مثل هذه الاعتراضات قد تسرع في النتيجة. ولهذا السبب قبل أيام طرحنا فكرة أن نعيد تشكيل الرأي المعارض في أن نضع تصوراً محدداً للإصلاح السياسي، وبعد ذلك نتفق على آلية للاعتراض ثم ندعو لها جميعاً حتى لا يتحمل أحد تبعات اعتراضنا اللي قاعد يحصل الآن حتى في المسيرات. بعد ما تفضل الناس يخطفون آخر 6 7 ويعطونهم لستة الاتهامات، وهذا ظلم بالنسبة لنا. هذه صارت مرة ومرتين وثلاث، حتى صارت واقعة الخطف اللي قبل يومين في صباح الناصر، مسكوهم في الرجعين 5 أحداث، قالوا لهم أنتم طقيتوا الضابط وعطلتوا الدائري السادس، جاء الضابط قال ما هذول اللي طقوني، للحين موجودين. إذا اللي قاعد يحصل إن هذا ليس نمطا لإدارة دولة. احنا ممكن نقول عصابة أكثر دقة، ولأنها عصابة هي لا تعامل بوسائل الدول. دام انها عصابة ودام تتعاملون بهذه الآلية، اتركوا لنا مجال الاعتراض على هذا الأساس. وهي ليست دعوة للفوضى، لكن هذا منطق. لو كانت المسألة قانون ودستور ما احتجنا أن نجتمع، لأن المسألة شديدة الوضوح. كما أن المسألة ليست مجرد انقلاب على القواعد الدستورية. هذا الدستور لم يطبق أصلا من بداية العمل بهذا الدستور، والانقلابات متكررة. ولذلك أنا بختصر، وهذه فكرة رأي شخصي وآرائي ليست قرآنا. أولا أنا أقول لازم نشكل لجان شعبية في كل منطقة من المناطق وندعو لها الأشخاص. بعد ما تشكل لجان شعبية أيضا تشكل لجان خاصة، ولتكن حتى لو لجنة واحدة تضم مجموعة من الأشخاص الثقة والمحترمين، نحط فيها القوائم السوداء للأشخاص اللي كانوا يحرضون على ضربكم ويحرضون على إهانتكم، حتى بلغت الجرأة في أحد الأشخاص إنه يقول اللي معترضين ارموهم بالرصاص. ولذلك حتى لا ننسى ويحاسب كل شخص على قدر أعماله وعلى قدر إيذائه. لأن من ساعة الإخوان ذكروا مثال لمسلم البراك. مسلم البراك يدفع ثمن الدفاع عن شعب كامل وغير كثيرين يدفعون هذا الثمن، فليش؟ ولذلك تعتبر من الجبانة بالنسبة لنا أن نتخلى عن من دافع عنا، وهؤلاء كثيرين. في الوقت اللي احنا حاضرين اليوم في الرقة في مجموعة أشخاص موجودين في السجن المركزي، هؤلاء لم يسرقوا مالا عاما، هؤلاء لم يتجاوزوا على قواعد النظام، ما كانوا مشتركين في التحويلات والإيداعات، أدوا رأيا وبصرف النظر عن دقة هذا الرأي من عدمه يبقى جزءا من الاعتراض السياسي. ولذلك من حقهم على هذا الشعب أن ينتصر لهم. ولذلك الشعب الذي يتخلى عن الأشخاص الذين يدافعون عن مصالحه لا يستحق الدفاع عنه. ولهذا السبب أنا أقول يجب أن تشكل هذه اللجان الشعبية في كل منطقة من المناطق. 2 يجب أن نحدد آلية للاعتراض. المرة اللي طافت لما طلعنا 100,000 اللي قالوا عنها 7,000، وهي المسألة ما توزن بالكيلو. النظم المحترمة تحترم اعتراض كل إنسان ولو كان فردا. ولذلك عندما يعترض الآلاف فيجب أن تكون رسالة الاعتراض مؤثرة. طريقتنا في الاعتراض
أو على الأقل وفقا لتقديري ليست مؤثرة حتى الآن. احنا نتعامل بسلمية ورقي مع سلطة لا تتعامل لا باحترام ولا بقانون مع المحترمين. ناهيك على أنه قبل مدة، طبعا التصريحات التلقائية لأي مسؤول، احنا دولة قانون ودولة مؤسسات، وهذه حكومة أقرب مالها مثل الديك اللي يقتل ولا يصلي. يتكلمون عن القانون وآخر ناس تطبق القانون، يتكلمون عن المؤسسات وهم لا يؤمنون بالمؤسسات. أنا سؤالي لوزير الداخلية اليوم انتفض معالي الوزير، نقول نحن لا نقبل، أنا أعتبر إن ضرب الشرطي هو ضرب لي شخصيا، والله أنا تمنيت إني كنت شخصيا. تغير الأخ معالي الوزير، مثل ما أنت ما تقبل حنا ما نقبل أن يضرب شرطي ولا إطفائي ولا رجل مرور ولا رجل بلدية ولا حتى الشخص اللي يخدمنا وينظف الشوارع، ولا كويتي ولا أجنبي ولا كويتي. لكن سؤالي، كيف قبلت على أن يقول أحد رجال الأمن المكلفين بأن يلعن أبو الشوارع؟ سؤالي لك، لأن كان الأمر مسحوب على الكويتيين، فأنت واحد من الأشخاص الملعونين وفقا لهذا التعبير لأنك كويتي. الأمر الآخر، كيف تسمح لرجال الأمن أن يطعنوا الناس بأعراضهم؟ وحنا سمعناها مرة ومرتين وثلاث وهذه مسجلة. فإذا كانت المسألة تطبيق قانون وتعتقد أن هذا الأمر قانونا، فنحن لن نطبق هذا القانون، لأنه قانون غير محترم اللي يفرض علينا تقليل احترامنا أمام الآخرين. ولذلك أنا أقول أن للأمن دورا محددا في ضبط القانون، لكن ما في أمن في العالم يشتم ولا في أمن يضرب. وأنا أقول وفيه زميل آخر أستاذ قانون كلية الحقوق، حتى استخدام القوة أحيانا له ضوابط، يعني الفرق بين العمل المشروع والعمل المجرد. رجل الأمن له الحق في إلقاء القبض على الأشخاص واستخدام القوة إذا قاوموه، لكن في موضوع أخونا الرجيم هذا يعتبر اعتداء كان يبرر إنه يكسرون راس كل واحد تعدى على هذا الشخص، لأن المسألة تجاوزت حدود القانون. ولذلك أنا أقول، وهذه وجهة نظري، إذا قام شخص من رجال الأمن أو غيرهم بالتعدي على الناس بغير مبرر، فإن هذا الأمر يجيز لهذا الشخص أن يدافع عن نفسه باستخدام كل الوسائل الممكنة، لأن في قاعدة من قواعد القانون تقول أنه لا يفترض القانون في الإنسان أن يكون جبانا، ولا في قانون في العالم يلزم الناس بتقليل قدرهم. لهذا السبب أنا أقول إن حتى حركنا وإن كانت الرسائل الإيجابية اللي وصلها الشارع الكويتي من خلال هذه التجمعات السلمية المحترمة، لكنها وصلت إلى آذان غير محترمة ولا تقبل هذا النوع من الاعتراف. لهذا السبب أنا أدعو أن تشكل مثل هذه اللجان وأن تشكل لها لجنة مركزية، وأن نتفق على نمط من أنماط الاعتراض المؤثرة، ونحن لسنا استثناء من الإنسانية. كثير من الشعوب اعترضت، وكثير من الشعوب حققت هذا النوع من الإصلاحات. الإصلاحات بالنسبة لي لا أقل من نظام دستوري جديد يحقق موازنة حقيقية بين صلاحيتنا كشعب في أن نكون شركاء حقيقيين في القرار وقادرين على المحاسبة الفعلية. لكن لم يحصل في يوم من الأيام أن كنا قادرين على المحاسبة أو أن كنا شركاء حقيقيين. ما حدث، المسألة ليست مسألة 4 أصوات ولا صوتين، هذا كلام فارغ، لأن لو كانت 4 أصوات أصلا ما في ضمانة إن لو انتخب المجلس إنما يحل ثاني يوم ونعيد نفس الدوام. هذا النظام غير متوازن، ونحن بحاجة كشعب إلى دستور يحترم حقنا في المشاركة الطبيعية، وهو حق نستمد من اعتبارنا بشرا، وبعد
هذه المرحلة من التعديات أيضا من ضمن المطالبات الشعبية. وفي مجموعة من الشباب طرحوا فكرة لائتلاف المعارضة، وأنا أحيي مثل هذه الأفكار المحترمة إذا أقيمت على أسس علمية معتبرة. بعد هذه المدة ممكن نطور وثيقة للإصلاح السياسي نحدد فيها هذه المطالبات، ومنها إعادة بناء النظام الدستوري، على أن تكون المرحلة القادمة هي تحديد أوجه الخلل في الفترة الماضية ومساءلة مرتكبيها في أي المواقع كانت، لأنه بغير محاسبة لا يمكن تحقيق الإصلاح. شاكرا للإخوان في تجمع نهج على مثل هذه التجمع، وأشكر إخواني في الدائرة الخامسة على الاستجابة والحضور، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يحفظ الجميع وأن يصلح الأمر. وأيضا أدعو الأخوة في الأغلبية لتبني هذه الفكرة في تشكيل لجنة لإعادة صياغة فكرة الإصلاح في الفترة القادمة وتحديد آليات التعامل مع هذه السلطة، لأني أعتقد أن الوسائل التقليدية في الاعتراض لم تعد كافية ولا مقنعة بالنسبة لهذه السلطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.